أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر إن الله مع الصابرين. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين إذا أصابتهم مصيبة
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. وأولئك هم المهتدون. بسم ولسوف يعطيك ربك فترضى.
ووجدك عائلا فأغنى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق